عليكم كاملين، غتوصلكم حتى ديوركم، تكيفوا مزيان، ارتاحوا. عاد كيضحك عليكم داك ولد القحبه تبقاو تخرجوا، بقاو نصرفق في الزمن بوكم. ديروا عقلكم مزيان، ركزوا مزيان، نعطيكم واحد التصفيحه قراوه حتى هي معاه. ايمن سينباي شنو وقع ليه وشنو طرا ليه؟ واش قرا شي كتاب ديال الجن وديال السحر والطلاشة؟ واش تيكمل المخدرات والطلاشة؟ واش مرض نفساني لداخل، عنده المرض نفساني وداك الشيء خرج له على الدماغ ديالو؟ اخوان، باش تفهموا واحد ال plan، واحد القضيه، الانسان في هذه الحياة كنعيشوا بزاف ديال الضغوطات النفسيه، وبالخصوص فاش كتكون متبع واحد الخدمة مثلا وكتبغيها وكدير واحد l'effort ديال تدير واحد l'effort ديالك، واحد المجهود، وكتبحث وكتحاول دير واحد المحتوى مثلا اللي كيكون زوين، بحال ايمن سيمباي اللي كان كيدير محتوى زوين وكيتصوير زوين وكيضيع الوقت في المونتاج بزاف باش يطلع شي contenu مزيان. يعني ملي كتجي تشوف كتلقى كاين واحد الناس اللي معاه وكاين واحد الناس اللي كيطيحوا من قيمته ويسبوه ويعايروه. هادشي كامل كنشوفوهم في les commentaires، كنشوفوا ناس، كاينين ناس زوينين وكاين ناس خايبين. الناس زوينين راه كيكومونطيو بشي حاجة زوينه، الناس خايبين اللي قلبهم عامر بالحسد وبالحقد راه كيقولوا كلام خايب فاش كيشوفوا مثلا شي واحد دار شي حاجة في حياته، بحال ايمن سيمباي مثلا، شافوه دار شي حاجة في حياته، دار طوموبيل، سافر، مشى هنا، لابس مزيان، راه بطبيعة الحال كيكون واحد الحسد من عند الجيران، واحد الحسد من عند الصحاب، واحد الحسد من عند الناس كاع ما كيعرفوكش، حيت فاش كتكون في السوشيال ميديا صافي كلشي كيولي يعرفك، تتولي ديال كلشي، كتولي عشير كلشي، كتولي صاحب كلشي. يعني عادي بنادم يحسدك وبنادم يحقد عليك. ولكن ال plan اللي وقع لايمن سيمباي طاري لواحد الشخص مقرب ليا انا بزاف، ونفس ال plan تيكون هو مرض نفسي وكتزيد تتزيد عليه بمخدرات، سواء تيكون حب او لا حشيش. فهداك الشيء اللي كيخلي الواحد هنا يمرض. حتى انا كون بقيت في المغرب صراحه، دابا انا ما كاينش في المغرب، كون بقيت في المغرب كون راني مريض، كون راني خارج كنرمي حوايجي. داك المغرب يا اما تشد في الحبس، يا اما غطلاشي، يا اما تعيش حياتك مدليل فقير ما عندكش ما تاكل الا ما انت ضربتي تماره. شحال من واحد تيقول لك حق الحياة غداره، انا تنقول الحياة ماشي هي اللي غداره ولكن البشر اللي غدار. انسان علاش حنا كنحسدوا بعضياتنا صاحبي؟ علاش؟ على والو. شي واحد دار شي حاجة، دار شي حاجة، ربي رزقو في شي حاجة، كاملين كنمشيو كنتلاحو عندو كنسبوه ونعايروه، سير عري على كتافك. مثلا هو كيدير السوشيال ميديا، كيدير محتوى، مالو هو ما كيلقاش les commentaires négatifs؟ ضروري كيلقى تعليقات سلبيه، كاين اللي كيسب ليه مو، يسب ليه باه. شنو راه داكشي راه كيمرض، داكشي راه vraiment كيخلي بنادم يكره الحياة، كيكره بلادو، يكره ولاد بلادو. علاش؟ حيت تشوف بلي بنادم ما كيدير، ربي بغاة يدير ديك الطريق، ربي بغاة مثلا مشى متبع شي حاجة اللي كتعجبو، وبنادم بلاص ما يخليه مثلا ما يجاوب، ما يكومونطيش، مثلا ما عجبوش شي فيديو، بنادم كيدوز ولا كيبلوكي ولا كيدير شي ستون بحال هكا، ولكن ما كيسبش وما كيعايرش. خصوصا ملي كتسب شي واحد الوالدين والاصول ديالو، تبقى تعاير الوالدين بحال هكا، شوية قاصحة. اولا فاش يكون شي واحد كبير âgé وكيجي كيبقى يسبك، هادشي هذا راه هادشي الانسان كيديرو في خاطرو، كيبقى يعمرو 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 يعمرو. واحد النهار كيتلاقى مع شي واحد هاك كوارو هاك قريقيبه نسى، حتى تيصدق الدم ديالو ما عندوش مع داك العالم، بقى يهضر بوحدو وبقى يدير شي تصرفات غير بوحدو. ونعطيكم واحد الامنية، اللي بغى يدير شي امنية، الا بغى داك ولد القحبه داك الزلام راه مشى طايف معاه في القمر، ما عليناش، تكيفوا الزقوم، واللي ما قاش الزقوم يديرها مع الماء سخون بزاف ويخليها تطلق، يحطو يبرد ويشرب ديك الساعة ديك المويه. ديك الساعة بصرك يومئذ حديد. نعطيك نهار واحد البصر ديالك حديد. دابا المغاربة كاملين البصر ديالهم حديد، كلهم في الكينجيتسو، يعني من 24 ساعة اللي خرج هي هذيك، اللي ما خرجش ولاد القحاب تسناو عاوتاني المصير. اما باش ديك القضية ديال قرا كتاب، ضربو جن ما ضربو جن، هذيك الهضرة ما كايناش، ديك الهضرة خاوية. الانسان كيتراكموا عنده واحد التراكمات في الداخل في العقل ديالو، وكيزيد يخسرهم وكيزيد يكمل على راسو فاش كيتجه للطريق ديال المخدرات. وملي تنقول المخدرات كنقصد جميع انواع الحوايج اللي. مرضو بالعقل. هادشي اخوتي، تقوا الله في الناس، تقوا الله في الدراري، وتقوا في الله في اي واحد كما بغى يكون نوعه. انا صراحة ما كنلوم حتى شي واحد. شي واحد تيدير شي فيديو مثلا خايب مثلا، كنتفرج فيه وما كندعموش وصافي، وكنزيد في حالاتي عادي. شنو ما كيضرني ما كنضرو، وسير دبر مخك، انا ما نتفرجش فيك. هكا خصنا نكونوا. علاش نسبوه؟ علاش نتلاقاو في الزنقة ونعايروه؟ هادشي هذا شوية صعيب. تا تيفوت الفوت، حنا المغاربة بعدا باش زوينين، تا تيفوت الفوت وشي واحد اثنين صافي. دابا راه ايمن سيمباي راه واحد من بزاف ديال الدراري. ايمن سيمباي واحد من بزاف ديال الدراري اللي ما معروفينش اللي كاينين في المغرب، اللي مساكن راه خارج هاد الزنقة وتيهضروا بوحدهم وكيكميو، تشردوا كاع، تشردوا بزاف. ايمن سيمباي حيتاش كنعرفوه c'est، اما كون كان الانسان ما كنعرفوش غادي يجيك عادي وما غاديش تتعامل معاه وما غاديش توقف معاه، ما غاديش توقف معاه. هذا هو المشكل. حنا المغاربة فاش كنشوفو شي واحد طايح، يا اما كنتشفاو يا اما كنوقفوا معاه وقفه ديال الرجال. وكاين اللي كيتشفى وكاين اللي كيعجبو الحال، ولكن الاغلبية كيدعي مع داك السيد كيف ما بغى يكون نوعه. ماشي بالضرورة يكون واحد معروف ولا واحد كنا كنتفرجوا فيه ولا شي حاجه. اي واحد كما بغى يكون ندعيو ليه بالهداية وما ندعيوش عليه بالشر. هادشي واحد كيدعي عليك بالشر، الله يعطيك موتة، الله يعطيك كسيده، الله يعطيك ال cancer، الله يعطي امك هادي، مال علاش هكا علاش؟ راه المشكل اخوتي راه فينا حنا، المشكل فينا حنا، حنا خصنا نبدلو راسنا حنا. انا درت معكم هادي الزوين، ركزوا. بلاش بلاش. وخاصو يتبع ضروري الطبيب، طبيب طبيب، وتكونوا فهمتي، صبروا معاه، صبروا معاه، صبروا معاه، صبروا معاه، صبروا معاه، حيتاش الا ما تبعش الطبيب وبقاو كيديوه للطبيب وينساوه ويهرب وما يتبعش العلاج، غادي يبقى هكاك وغادي تزيد الحالة ديالو تزيد تسوء. هادشي باش اخوتي الله يحفظكم، الله ينوركم، راه اي هضره كتقولها، اي هضره خايبة كتقولها في شي واحد، الا راه كتحاسب عليها غدا قدام الله سبحانه وتعالى.